انتوا واعيين؟ والله ان احنا والله راح اصوت لهذا لان من شيخ من عشيرتي، والله راح اصوت لهذا لانه عيني، لانه جاب لي سبيس، جاب لي محوله. شوفوا هذا الخطر اللي قاعد يجابهكم يا عالم. يا عالم افهموا، انتم محتاجين الى كفاءات تنقذكم، انتم محتاجين الى كفاءات وطنية نزيهة مخلصة، مو محتاجين الى سماسرة وجهلة ومزورين الشهادات وحرامية وسراق مال عام، مو محتاجين للعملاء اللي يفكر بمصلحة دولة أخرى مو على حساب مصلحته. أنت مو محتاج تصوت الواحد والله بس يريد يصعد يصير رئيس، يصير عضو مجلس نواب، وهو ما يعرف شنو مجلس النواب وما يعرف شنو دور مجلس النواب. والله حتى مود يصير نائب، انا اذا صرت نائب اجيب لكم سبيس واجيب لكم محوله وانا اعين لكم وانا اركض لكم، والعدة معاملات اروح اعقب له، والله هذا النائب خوش يشتغل. بويا باعوا حجم هاي الخطورة وهاي الارقام.